السلام عليكم يا الخير، يا جماعة الخير، كدايرين؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. شوف، انا والله لا 3 سنين جاية 4 سنين هي وانا موجوعه بال sciatique وموجوعه بواحد الفقرة عندي لتحت، دارت تكلت عندي في الظهر. 4 سنين وانا طايحة بها، وليت ملي شربت هاد الثلاث الذهبي الحمد لله وليت نقد نوقف. كنت انا الا ما جروني ما نوض من بلاصتي، الا ما حركوني ما نتحرك. الحمام الا بغيت نمشي ليه يديوني ليه ويجيبوني، وما نخرج ما نشوف الزنقه. 4 سنين، 4 سنين ما تحركت من موضعي، لا نمشي للجران ونرجع بالجران. والحمد لله ملي شربت التولاد الذهبي الحمد لله والشكر لله، راه عيني وليت ها وليت نتمشى، وليت نوقف عادي، وليت نمشي عادي الحمد لله. وقفت مزيان وتمشيت مزيان الحمد لله على كل حال. والله يكثر الخير ديال الناس هادو اللي عطاو هاد الدواء وفكوا الناس من هذا المرض وفكوا من هذا. الحمد لله، المكملات الغذائية نفعت الناس ونفعتنا كاملين الحمد لله والشكر لله. وشكرا بزاف الا طولت عليكم، ونطلب الله الصحة للجميع يا ربي، نطلب الصحة للجميع. كنصح الناس. كنصح الناس يستعملوا هاد المكملات، والله لا فيهم الخير والحمد لله، فيهم الغذائية كامله، فيهم كاع داك اللي ناقص في الصحة كامل من كاين فيه، وكاع داك اللي ناقص من الصحة ديالنا حنا زايدة في هاد الدواء الحمد لله. ما هو دواء لا مكملات الغذائية صحية ب100%.